رائع بزاف، لا منظر ولا مذاق، ومقطن وغزال. راه نتوما كيجي خفيف وزوين الصراحة، المنظر ديالو مختلف. هانتوما كيف كيجي محمر ومذهب، والمقادير ديالو راه ساهلين بزاف، متناول الجميع. هاد المقادير يمكن لكم تصيبوا بهم اشكال مختلفة. انا هنا درت جوج ديال الاشكال. هنا عجينه بقات ليا اللي فيها بودره ديال الكاكاو، شكلتها على شكل كريصات صغار. وبالنسبة للعجينه الاخرى اللي درتها عادية وخلطتها مع العجينة الكحله عطاتنا هاد الشكل. جربوهم راه كيجيو رائعين. غنخليكم مع مقادير وطريقه ديال التحضير، وتبعوا معايا جيدا جميع المراحل اللي درت باش تخرج لكم نتيجة رائعة كما في الصورة.